الحين بقول سالفة بسنابي، حاجة قوية، زين، راح ينضر فيها شخص، بس ماشي، انا اعلمك. شوف ايش سويت، انا اعلمك. احنا بخط سريع قاعد نمشي، زين، ولا واحد يصادفنا، زين، ولحقنا 45 دقيقة. انا حاقره، زين، يعني حاقرك ما في كرامة، خلاص روح. يعني هذا وانت عسكري، زين. وصلنا الصالحية، كان ينزل لي انه عند الجامع. انا قاعد طالع اللي انا خفت، ايش يبي هذا؟ تخيلوا، كان اقول له روح روح خلاص، ايش تبي؟ تنرفز، ما ادري ايش ماخذ. كان يبطل الباب ويتلني بالسيارة، تخيلوا، ويطقني قدام الناس. يعني انت مسوي شنو نفسك ريال؟ لا يطاقني، طلعت print كامل عنك، وين تشتغل؟ وش اسمك؟ وين ساكن؟ سيارته لاند سيلفر. ما اقول لك ان انا بروح اشتكي عليك انك طقيتني. صوروك انت تطقني. عرفت؟ فتبي احط الفيديو اسمك وين تشتغل؟ ماني فاهم انتم شنو ماخذين، يعني شنو النوع اللي ماخذينه؟ اللي انت قاعد تطقني ورفيجك نازل لي بعصايه هم طقني فيها، ولا ريايل ابيه. انت تدري اذا انا قلت اسمك الحين راح اسوي معك تحقيق يا العسكري، صح؟ باين عليك انك كل من هب ودب كافخك، عرفت؟ فما صدقت على الله شفت واحد اضعف منك عشان تطقه، لا ورفيجك كان ماسك عصايه وقاعد يطقني، ابي رجوله over. ترى عندي فيديوهات كلها لا انت قاعد تطقني ومبين وجهك، ربع ما قصروا. النواب وين يقعدون؟ وين يتفاهمون؟ هناك يشتغل. مكان كبير ابيض على البحر، في نواب في ناس زينه، بس هو يشتغل وياهم عسكري. شوف ربعي قالوا لي عشان لا اقطع رزقك، زين، بس انا قلت انت وين تشتغل؟ اذا احد يعني قال ايش اسمك راح اقول له اسمك. على فكره وصلت حق اللي فوقك بالدوام، عرفت؟ وراح الحين ادش عليهم وادز لهم الفيديوهات واقول لهم كل شيء عندك. okay. يعني انت مديت ايدك على الشخص الغلط، عرفت؟ ولا ما عندي شيء اخسره، يعني شنو؟ يعني راح ابهدلك. صار الموضوع شافني اعيد احداث. صار الموضوع لحقني يا عن سيارتي، قلت ايش تبي؟ كان يبطل الباب وينزلني يطقني قدام الناس.